كوموندير، اسمها كوموندير، تعطي الغاز لإسرائيل. شركة جزائرية سميتها كوموندير، هي المصدر رقم واحد لإسرائيل. يعني كون توقف عليها الجزائر الغاز، تيلا هضرات الجزائر على فلسطين، على القضية الفلسطينية ولا على القضية العربيه. الشركة هذه شركه؟ ميناء اضرار، كاينه في ميناء اضرار، فهمتي؟ يا دابا خصك تفهم شنو كاين. ماشي عسكر برزيطه، حنا عسكر منظمين. راه غادي نقول لك ال top ديال l'armée royale في هاد شمال افريقيا وعلى مستوى العالم. الى نزيدك فكره، شو l'armée ديالنا ماشي عسكر برزيطه. الرصاصة دازت ما بين القلب والرئه، بقات العظام قدامها، العظام هما اللي كلاوها، تهرسوا. بردت، دازت القلب ديالي شويه، وقفات، بردت، دخل. وكان كيجينا les félicitations. باش يكمل عليا وهو يقول له بلاتي بلاتي قال له هذا صار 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 attends يا، قال له هذا يا ربو، هذا هو اللي قتل فينا النص. هذه هي الدبابة اللي سلختنا، هذه هي الدبابة اللي سلختنا. هز من الرجلين واحد، هز من الرجلين واحد من راسي، وانا ميت، والله العظيم ميت. وجوج ديال الاسرى راهم الان حيين في المغرب. مازال في واحد ال live غادي نعيط على اللي دفني ولا جبدني من القبر. واحد ال live غادي نعيط له امامكم ارماح. السلاح ديال الحرب هذه الاولى، راه الجزائر ما مسلحاش. خلي ديك الصور اللي كاينه، راه فيها سيتيرنات مسبوغين. هذيك الصور ديال الاستعراض العسكري راه جبدوها المغاربه، بزاف ديال الكذوب. ما مسلحاش. شو صار معكم شباب؟ العذاب صحيبي، العذاب. لحظة لحظة. العذاب الشديد. لا، impossible. ما يمكن. ما يمكنش، impossible. Intelligence. Parce que moi, je suis intelligent. فهمتيني حبيبي؟